إخوان الأخوات، السلام عليكم. نتمنى يكون الجميع بخير وعلى خير في صحة جيدة. رمضان مبارك. اليوم غنهضر على الموجات اللي كيهضروا عليهم الخبراء ديال ميدان كوفيد 19، وتشوفوا الفيديوهات وتشوفوا الآراء المختلفة. راورد ديدي راورد ديال مارساي شنو كيقول، وتشوفوا دوتا بروفيسور وهم كثارين كذلك اللي ضد الفكرة ديالو. بحيث اللي مهم حاليا في أوروبا هو الآراء جوج الناس ديال ديدي راولد اللي كيقول راه ما كاين شاي، وتشوفو كيشرح لينا وبالطريقة باش كيشرح الطريقة ديالو الخاصة. ولكن في الوقت نفسه تشوفو فيرولوج معروف على الصعيد الأوروبي هو ألماني اللي كيقول لنا اتونسيون، راه الخطر اللي جاي أخطر بكثير من هاد الموجة ديال كوفيد 19 اللي كنعيشوها. تشوفو فيديوهات وكيشرحوا كل واحد كيقول وجهة النظر ديالو في هذا الموضوع. لا دوزيام فاك بالنسبة للو ام اس المنظمة العالمية للصحة كتقول لنا لا دوزيام فاك بونديميك هي ايمينونت، وهادشي ما فيهاش شك وغتكون خطيرة وخصنا ناخذ منها الاحتياط. ولكن كتبقى ان كتعرفوا بان لو ام اس ماشي بحال الخبراء، ما عندهاش لا بريسيون عليها، وبالتالي القول ديالها كيكون علمي ولكن في سياسي في الوقت نفسه، بحيث انه كتاخذ الاحتياط وكتقول اتونسيون لان كيف شفتوا ما بقاتش كانت عرضة للنقد ديال ترامب، وكانت عرضة للنقد يعني لاذع وكبير. بل أكثر من ذلك ما زول المساعدات المالية لا دوتاسيون بيدجيتير اللي كتعطى للأو ام اس من طرف الولايات المتحدة الأمريكية. قال لك هو ما يبقاش يعطي الفلوس، وبالتالي ما يساعدهمش لأنهم السباه هما والروس بالطبع لأسباب سياسية، ولذلك هي كتاخذ الاحتياط. ومن هذا المنطلق نقولوا له إماس نشوفوا الرأي ديالها ولكن ناخذوا منه الاحتياط. ولكن كيف غتشوفوا الناس آخرين كيقولوا الآراء يعني مختلفة نهائيا، متناقضة، يعني متناقضة. وكتشوف بأنه كيقولوا بأنه لو ديكونفينمون اللي غيوقع دابا لو 11 ماي في فرنسا هو يوقع بدون شك حتى في المغرب، لأن ضروري الناس يخرجوا ويخدموا، لأن ما يمكنش تستمر هكا الحياة. ماشي مسألة فلسفية، ولكن باش تاكل وتشرب وكذا خصك تنتج. إذا بهذه الطريقة وكيف نشوف لانستيتي باستور سيتي انستيتي دو ريفيرونس في فرنسا، مرجعية علمية، كتقول بأنه ابارتير دي موديليزاسيون دارت موديليزاسيون واستطاعت ديال ماتيماتيك، واستطاعت تفهم بأنه هاد لو ديكونفينمون ديال 11 ماي راه ممكن تجي فاغ أخرى وتكون خطيرة، لأن على حساب الأرقام فقط 6% من الفرنسيين سون إيمينيزي، يعني 6% كي سون توشي. كاين اللي مرض، كاين اللي ما وقع له والو، إذا 6%. إذا بقى العدد كبير كي نو سون با ايمينيزي. با كونسيون منين تجي لا دوزيام فاغ تكون فورت كذلك. مع العلم الناس كيهضروا دابا بان هذا لو فيروس سو ميت يعني كيتغير، والشينوا كيهضروا. وكنظن ندير فيديو خاص على هذا الموضوع ديال التغيير اللي كاين في هذا لو فيروس، لان كاين اللي كيقول 3 فاريون دو سوج، كاين اللي كيقول دابا الشينوا دراسه دارت 30 33 فاريونت، وفيهم اللي ماشي خطيره وفيهم اللي خطيره 70 750 مره من لا موين، وكيعتقدوا هذيك اللي قاست اوروبا وامريكا ماشي هذيك اللي قاست الشينوا بكثره. بحيث انه كيف غتشوفوا هذا كاين تناقض، بحكم انه 6% كي سون ايمينيزي مثلا في فرنسا، و70% ما سون با، يعني باش توصل لنتيجه مزيانه خص على الاقل 70 في المية من المواطنين اللي غيكونوا ايمينيزي سكون نابيل يعني لامينيزاسيون ديال الجروب، ليمينيتي كوليكتيف. ليمينيتي كوليكتيف منين كتكون هاد ليمينيتي كوليكتيف ولا الجروب ولا كيف كيسميوها ليمينيتي ديال القطيع، يعني لان با ريفيرونس القطيع ديال الحيوانات، ملي كتوصل 70% كتكون جيده. وبالنسبه للمغرب نفس الشيء، لان ليمينيتي ماشي قليله، لو نومبر كي تيتوشي قليل نفس الشيء. وبالتالي راه هاد ليمينيتي كوليكتيف راه ما كايناش اطلاقا بطبيعه الحال. كانت بعض الدول بغات تنهجها كسياسه صحيه، ولكن سو سون فيت روندي كونت بانه خطير، غيموتوا بزاف الناس كما هو الشان في انجلترا وهولندا. انا نرجعوا كيف قلت لكم على هذا الراي، وتشوفوا في هذه الفيديوهات ديال جوج ديال الخبراء،
وراهم سيغ لو تيغان، واحد معروف تيدي راورت، وواحد اخر بروفيسور حنان، وتشوفوهم الاراء ديالهم مختلفين حول الموضوع. شوفوا هاد الفيديوهات. C'est une fantaisie, l'idée d'une seconde vague. Non, mais on peut tout imaginer, on peut avoir de l'imagination surtout, mais c'est de la science-fiction. J'ai l'opinion que si vous voulez des infections respiratoires dans lesquelles il y a des secondes vagues, il n'y en a pas, donc je vois pas pourquoi il y en aurait pour celle-là, quoi. Non, les gens font un peu un fantasme sur la grippe espagnole, donc ils se fixent. Mais la grippe espagnole, c'est le grand guignol qui sert à faire peur aux gens. Qu'on tire les leçons et que l'on se prépare bien pour une éventuelle nouvelle vague. Même, il vaut mieux se préparer à tort, en excès, que négliger une potentielle deuxième vague et subir à nouveau quelque chose de la même intensité qu'il y a un mois, mais sauf sur un système qui aura été épuisé par la première vague et qui sera donc incapable de répondre aussi bien à une deuxième vague aussi violente. Voilà, c'est la... Oui, le virus, lui, il circule toujours. Ce que l'on constate là, c'est les effets du traitement confinement. En fait, les effets des 15 premiers jours du confinement. Et on voit bien que ce traitement, qui est redoutablement efficace pour ralentir la propagation du virus, est malheureusement aujourd'hui de moins en moins bien toléré par la population. On le voit notamment à Paris depuis quelques jours. On voit bien que le soleil attire les gens dehors de façon en trop grand nombre et de façon trop rapprochée. Et donc, il semble clair aujourd'hui que prolonger davantage le confinement serait vain. Et donc, il devient absolument urgent de pouvoir garantir dans la levée du confinement, qui pour moi ne pourra pas être progressif, il y aura un effet d'emballement et les gens vont donc se déconfiner. Oui. Et il faudra donc que les mesures de distanciation physique puissent être impérativement garanties. Et pour Voilà. moi, pour cela, le port du masque sera obligatoire pour tout le monde. Voilà, port du masque obligatoire pour tout le monde en toutes circonstances, hein, professeur Hannan, parce que c'est vrai que dès qu'on va lâcher la bride, si je puis dire, eh ben, la population entière risque de galoper. Hein, on est bien d'accord. C'est le risque. Ça va être une réponse physiologique, comme on dirait en médecine. Ça va être une réponse physiologique. Et donc, il faut protéger chacun d'entre nous de cette réponse physiologique. Et donc, la règle, le cadrage national pour moi devrait être le portage pour tout le monde du masque dès lors que l'on se déplace à l'extérieur de son domicile et avec des mesures dérogatoires possibles aux mains des préfets et des maires pour permettre de s'adapter. Parce que dans les zones qui sont à risque, c'est les zones où il y a une densité de population importante. Les zones qui sont à risque, c'est les trottoirs de Paris et des grandes métropoles. Les zones qui sont à risque, c'est les transports en commun. Et les zones qui sont à risque, c'est certaines entreprises ou certains établissements qui accueillent du public, comme éventuellement des grandes surfaces, où on voit bien que la densité humaine ne va pas permettre de respecter la distanciation physique. Et donc le masque sera le seul moyen de se défendre contre le virus. وبالطبع كيف شفتوا ان الاراء مختلفه، وهاد الاراء اللي شفتوا راه هادشي اللي كاين في الساحه الفرنسيه، هادشي اللي كاين وفي الساحه العالميه، بحيث انه بروفيسور كذلك الماني، بروفيسور الماني كيقول ان المساله خطيره جدا، وكيقول الغوبوش الميركل هاد ديكونفينمون اللي دارت و يعني فيت دين مانيير با بروغريسيف، وكيقول بانه غتجي يعني دوتر فاغ وتكون مسألة خطيرة جدا، وبالتالي غيكون العدد الناس مرضين بكثرة، بحيث وهذا الفيرولوج هذا معروف في ألمانيا بريدي دوزيام فاغ، كيقول لك ضروري دوزيام فاغ وتكون أكثر قوة وصعوبة، يعني بلي ديفيسيل ا كونتينير كو لا بروميير. هذيك يعني حاربناها واستطعنا، ولكن هذه غادي تجي بقوة وتسيركل بأكثر، وبالتالي المسألة خطيرة. لذلك خصنا نديروا الاحتياط، بحيث انه ضروري الناس ابري لو ديكونفينمون ياخذوا الاحتياط، ماشي يقولوا صافي. وكيف شفتوا في الفيديوهات كيشرحوها بذكاء، وخاصة البروفيسور حنان، اما غاولت دي غاولت كيقول ما كاين شاي، وبالتالي ما عنده على حق، وكيعتبرها بانه ان ايبيديمي كوم لي زوتر بحال لا غريبات اخرين اللي سوزينيا، وانتهت القصه. ولكن اذا ظهرت بقوه كيف كيقول البروفيسور حنان،
المسألة ضرورية ناخذ الاحتياطات، وخاصة لي ماسك لي ماسك لا ديستونسياسيون، المساحة اللي خص الإنسان يخليها بينه وبين الآخر، وهادو خاصة في المعامل، وكيفاش يستطيعوا يديروها في لي سونتر كوميرسيال، وكيفاش يستطيعوا يديروها وفي لي ترونسبور، وكيفاش يستطيعوا يديروها. كل هادشي الفو انوفير، والانسان خص هاد لينوفاسيون شفناها مثلا في ايران، داروا بانه في لو تران داروا فين دير رجلك، دو مانيير انك ما عندكش الحق دير رجلك فين تجلس، الا فين داروا لك واحد الموضع اللي انت يعني تجلس فيه، يعني عند رجلك كاين دي بيي مصورين تما دير رجلك، باش يديروا لا ديستونس اونتر لي جون دو مانيير ا ايدي في لا ديستونسياسيون اونتر لي جون في لي مويان دو ترونسبور. سينو المسألة غتكون خطيرة إلا بصح جات لا دوزيام فاك، في حين أن ديدييه غاوت ما كيأمنش به وكيعتبرها خرافة وكيعتبرها هذا. شكون اللي عنده الحق الأيام الجاية هو اللي تعطينا، يعني يعطينا لا بروف. حنا المواطنين العاديين اللي ماشي اكسبير دون سو دومين خص ياخذوا الاحتياط. وكيف كيقول انا جبت بوغ داكشي اللي كيقول بروفيسور حنان، ما عندنا ما نضيعوا الا درنا الماسك وخدنا ديستونسياسيون بيناتنا. احسن ما تصبح في شي مشكل كبير وتصبح توجد راسك مريض، وربما توصل راسك في لا ريانيماسيون. تبارك الله عليكم والله يعاونكم.